دقيق الغول، سمعت الخبر مال شبر؟ شنو شبيه؟ هاي المطلقة اللي يحبها زوجته وعافته. ها صديق خطيه. ايش حد يقول خطيه؟ ولك مو انا ما اعرف هذا الشعور وحاس بيه شلون يدمر. يعني واحد حبسه يدمر؟ شنو؟ حقيقة واحد حبسه يدمر؟ ها؟ اي بس صدق سيفونه، مو احسك صاير سريع بالحكي؟ ها اي صحيح، هاي كل علاج كله خاص بالانسان سريع. اذا هيك ما تاخذ العلاج. مو العلاج خلاص ما كمل العراق. كان منين كنت تجيبه؟ من الفضاء؟ لا من الهند، بس كان جيران بالهند، بس كان جيبان ناس مات الله يرحمه. يعني علاجك من الهند وكان يجيب لك مات، هاي شلون طرقاعه؟ اي صدق، وانا شوي قام يصير لساني. هلو هلو، كانت عايزه التمت. ولك انت جزعتني، ظال ما تقبل تزوج، ليش؟ خله ملصك واشويك واكلك احسن، عاد استفاد منك، هيك ظال انت بدون فايده. هي وليك شدني انت مخبل؟ هنا صوت. ولك هايان الطير اللي اسولف وياك شدني. يا طير. ولك هايان الطير اللي بيدك يا الاثول. طير البيدي؟ شو بالله احكي؟ انجعصت هدني. يمه. ولك انت اثول شلون تشمرني هيك ما ادري ولي تعور؟ ولك انت شلون تسولف؟ خفت يا الجبان؟ انا ما اخاف، بس متفاجئ شلون طير وتسولف مثل البشر. انا صح طير بس مو غبي مثلك. ها شنو هاي؟ هم طير وهم اسلوبك زفت. وليك احترم نفسك ولا تتجاوز. ولك شنو انا مو محترم؟ اليوم اريد امصك وانعل والديك. لا بشرفك لا، خلينا نصير اصدقاء وافيدك بهواي شغلات. يعني بشنو تفيدني؟ هو انت طير. شنو انت تستهين بيه؟ اقعد هسه خلينا نسولف وانا افهمك. يلا بالله خلينا نشوف. ها ولك راضي، خوب لزمتك. لا بعدك. لا الكعبة انحصرت. ها ولك او صايرين سباعة وتاخذون تاخذون على المنطقة واني موجود. مع الاسف عليك، من الجرى ياخذ على المنطقة وانت موجود؟ انت معود شنو؟ الزلمة انت معود هنا المنطقة؟ شنو؟ ها جاي يحكي ما ترجم لي؟ لا على والدي قلت لك ترجم لي مو تفرمتني. وهاي سالفتي كلها وانا ساعدك بهواي شغلات تريدها. يعني وهسه تريد نقتنع انت تعرف هاي الشغلات كلها؟ يعني انت ما مقتنع تريد نثبت لك؟ اي ما مقتنع، اثبت لي. تمام، هسه راح يجيك راضي صديقك مضروب، احسب له العشرة. يلا بالله اريد احسب، بس والله اذا طلعت تكذب علي الا املصك. يلا لا تظل تمضرط، احسب واسكت. ولكن شبو لا تتجاوز. ولك مهدي مهدي مهدي. ولك هذا راضي يصيح لي، بس لا صدق مضروب. ها راضي شكو؟ الحق ولك الغول ضربني. ها صديق جايك. ولك هاي شنو انت طلع حكيك صدق؟ شاش عبالك انا مثلك كذاب؟ انا رايح ومن نجي الا ادبك على هذا حكيك. دروحوا وانتم البشر بيناتكم ما متراهمين، تردون انا اسلم منكم؟ ها شنو ولك ها شلون ضربك؟ جاي امشي وتلقاني الغول وضربني. وزين ليش ما شردت؟ ردت اشرد بس ما قدرت، سيفون سد الشارع علي. طبعا ذولا ما يفكون عنا يا اخي ابد، بس انا اليوم اسوي لهم حل، امشينا. امشي. والله يا الله هو الراتب بالقوة مكفينا، والنوبه اسحب عليه سلفه، هو راح يطيح حظنا رسمي. هو انت ما مجبور، تقدر تقول لاخوك من يصير عندي ازوجهم. ما مجبور؟ يلا ما راح اسحب سلفه، وانت قولي له من يصير عندنا نزوجهم. ها؟ لا يا انا ما هالشغلة. جا سكتي. انت تدري هسه احنا لغيرنا شابع سفر ومتونيس. هاي جا شو يسوي الحمد لله، واقول لي الصدق لو عندنا فلوس ونقدر نسافر، اليا دولة تسافرين انتي؟ استر علي. استر عليك؟ شنو ولك شاكو صاير؟ يا معود هي الدولة اللي اسافر لها اسمها استر علي. ولك هي اسمها استر علي، ولك لو اسمها استراليا الفقر. اي هي هاي سميتها استراليا. نعلع على ابو الحظ، هو انت مال سفر بنجلاديش هواية عليك. شنو ولكم صايرين زلم وتضربون راضي؟ لان شفتوا وحده؟ اي والله هسه انت جيت شوفنا ايش راح تسوي. هسه اراويك شو اسوي، بس اذا انت صدق زلمة خلينا نفتح ساحة بدون قامه والقوي يبين. ها هي تمام. هاك سيفونه، يلا افتح ساحة. يلا. ها راضي، ها هي ارتاحيت؟ اي مهدي عاشت ايدك. يلا امشي. ها عين تفضل. عين خبز عندكم؟ اريد له خبزتين. ما عندنا، تعذرني بعدني ما خابزه. لا عادي عيني، وصدق اريد اسالك سؤال. اي اسال. ايش عجب لسه ما مزوجه وتبعد الشباب؟ يا شباب ما تشوفني ايش كبرني وقاضيه؟ يا عيني شنو قاضيه؟ تبعد الشباب. زين ولا جاك واحد وتقدم لك توافقين؟ اذا ابن حلال عادة وافق. والى متزوج وعمره 45 سنة وعنده راتب تقاعد توافقين بيه؟ اي عادة وافق. وعادي لا يزوجك بالسر وبدون ما واحد يدري ويقعد وياك بالبيت؟ لا عيني يقعد وياي بالبيت عادي، بس كون الزواج علني قدام العالم. من الاخير انا اريد اتزوجك بالبداية بالسر وبعدين نعلنها قدام العالم. ايش قلتي؟ ما ادري ايش اقول لك، عود افكر. تمام، كان راح اروح كم يوم واجيك حتى تفكرين براحتك. ها هي؟ ها هي تمام. يا بي بس كون توافق. ولك مهدي عاشت ايدك، ناخذ القامة من الغول بعد ما يقدروا يسوون لنا شيء. اقول لك هسه عوفنا من ذوله، اكو شغله بس خاف اقول لك بيها وما تصدقني. ليش ما صدقك؟ شنو اقول؟ مو انا اقول لك ما تصدقني، خل تولع عوفها. اقول لك لا تظل تصدقني وما تصدقني، لو سولف لو تسكت. ما ادري ايش اقول لك، بس اقول لك اذا سولفك هاي السالفة كون ما تطلع. لا يا اخوي صديق كذيب، سولف سرك كبير. والسالفه كون ما تطلع بيناتنا تظل. اقول لك لا تلعب روحي، شنو ما تثق بي؟ لا سولف خليه تولي. لا مو ما اثق بيك، بس خاف تسولف لك الواحد يا راضي وتصير لي مشكلة. لا تخاف، سولف وانت مأمن، ترى لعبت روحي. شوف عنده طير يسولف. طير يسولف؟ اي ومو بس هاي، حتى يعرف الشغلة قبل لا تصير. يعني شلون يسولف؟ يسولف مثلنا، يعني شلون هسه انا جاي اسولف وياك؟ صديق كذب مهدي، وين اكو شي؟ يعني شنو ما تصدق بيه؟ مهدي انت مبين عليك تعبان، روح ارتاح وانا هم راح اروح لاهلي. شنو وين؟ خل اكمل لك السالفة. اخوي انا بدي اروح لاهلي، بعدين من اجيك كمل السالفة. هذا ايش بيه؟ بس هم حقه ما يصدق. انا اروح لاهلي. لا يا الله، هذا ايش بيه مهدي؟ بس لا بداية اخبال. خذاها الوسخ. شنو لك؟ ايش قلت؟ امشوا لك، انت ما حد يسولف وياك. وليك تأدب، سولف عدل. نعل على والديك، بعدين الكفك، خلنا اروح اسكر وابكي.